صورة يعني ايه؟ يعني الصورة في اللغة العربية يعني المنزلة الرفيعة، اسمها صورة. عشان صور القرآن لها منزلة رفيعة سميت ايه؟ صور. طب ما كل صور القرآن صور، انما لما ربنا يقول لك هنا سورة، لا انت لازم تبقى واخد بالك بقى انك يعني ايه، تبقى تعلي هرمونات السعادة عندك. سورة دي بالذات بقى سورة. طب أنزلناها، طب ما كل القرآن ربنا هو اللي منزله. علي أكتر بقى، أنزلناها وفرضناها، ما كل الصور برضو إيه بيعلي عندك بقى إيه. طيب وأنزلنا فيها آيات إيه بينات لعلكم إيه. طبعا السعادة دي بتيجي منين؟ ما انت يعني السعادة دي جواك، وانت لما بتسمع القرآن وبتسمع الكلام بتاع ربنا بتزيد السعادة. بتيجي منين السعادة دي؟ زمان قدماء المصريين من 3000 سنة اكتشفوا ان في نبات كده اسمه الافيون. اسمه ايه؟ خدوا منه العصارة بتاعته، وبقى الكهان والسحرة هم اللي عندهم السر ده بس. كان يجي لهم بقى العيال العيانة التعبانة، اي حد عيان اي يروحوا مدينه نقطتين ولا بتاع يطلع من عندهم بيجري، يقول لك يا سلام شايف ايه فكانوا بيخدعوا بيه الايه العامة، لحد ما جه سنة 1805 وايه، واستطاع عالم ألماني ان هو يستخلص من الافيون دي عصارة كده جديدة، وسماها ايه المورفين. سماها ايه المورفين. المورفين ده يعني اله الاحلام عند الاغريق، اسمه مورفين. يعني كانت مادة يعني ايه، مادة جميلة جدا جدا. بس قال لك المورفين ده بقى بيجيب ايه، بيجيب ادمان وبتاع وحاجات زي كده. فقال لك لا احنا لازم نستخلص منه حاجة ما تجيبش الايه الادمان. فسنة 1874 استخلصوا منه بقى حاجة اسمها الهيروين. وافتكروا بقى ان الهيروين ده ما بيجيبش ادمان. يعني هم قعدوا 30 سنة يعالجوا بالهيروين ده، وفاكرين ان هو كانوا بيعالجوا بيه العيال الصغيره، ويحطوه في الكحه، ادويه الكحه وادويه ويقول لك هذا هو الدواء الامن لكل ما كانوش يعرفوا خالص قصه ان هو بيعمل حاجات زي كده. والهيروين يعني ايه عند الاغريق؟ يعني خارق. هيروين يعني ايه؟ حاجه خارقه، يعني دواء خارق. طبعا زمان بقى انجلترا كانت كميات كبيره جدا من الافيون بتصدرها للصين. ما كانوش يعرفوا بقى، والصين اكتشفت ان الافيون ده حاجه صعبه جدا وبتجيب فاعدمت كل الافيون اللي انجلترا وقامت حرب اسمها حرب الافيون بين مين؟ بين انجلترا والصين. بعديها هونج كونج بقت مستعمره انجليزيه. يعني الحرب قامت عشان الافيون، اسمها حرب الافيون، معروفه يعني. اكتشفوا بقى ان احنا جوانا على الخلايا بتاعتنا، الخلايا اللي جوانا عليها مستقبلات للافيون ده وللهيروين وللمورفين. المستقبلات دي معناها ان احنا جوانا افيون ومورفين وهيروين. ما هم يعني مش هنعمل مستقبلات لحاجه جايه من بره ما نعرفهاش، انما دام في مستقبلات ريسبتورز يعني بتستقبل المواد دي، يبقى احنا جوه الجسم في مصنع بينتج هذه المواد. فعلا وجدوا ان احنا عندنا الغده النخاميه
والمخ وحتت كتير بتفرز عندنا هرمونات وسموها هرمونات السعادة. الهرمونات ديت بتفرز جواك مواد كتيرة جدا، ولما تفرز هذه المواد انت بتحس بالسعادة وبتحس بالطمأنينة وتحس بالسكينة وتحس ان شهيتك مفتوحة، وتحس كمان بتأثر جدا هذه الهرمونات على حياتك الاجتماعية، علاقتك بالمجتمع، علاقتك بالأب بالأم، العلاقات العاطفية، العلاقات الحميمة، بتأثر عليها هذه الايه؟ مفيش حاجة الا وهذه الهرمونات بتأثر عليها. بس زيادة الهرمونات دي مش كويس، وقلتها برضو مش ايه؟ مش كويس. فهي بتفرز عادي خالص، وبعدين لما يحصل حاجة كده ربنا ايه؟ يزودها شوية، حاجة طبيعية كده. يعني ايه اللي بتزود الهرمونات ديت؟ مثلا العبادة، الصلاة، قراءة القرآن، التأمل، الرياضة بتزود الهرمونات ديت. لما عند الولادة تزيد، لما الواحد يجي يتعرض لستريسات جامدة وضغوطات جامدة تزيد. يعني في الحروب مثلا تجد في الحروب واحد يتقطع ايده والتاني يتقطع رجله، انت فاكر ان هو ربنا سايبهم كده؟ لا، ده ساعة ما بتتقطع ايده ربنا بيفرز في جسمه كمية كبيرة من الهرمونات ديت بحيث تضيع الألم. يعني هو ما بيبقاش حاسس بالألم اللي انت ايه، يعني اول ما يحصل كده مفيش، ويفضل يعني ايه الألم بسيط عنده، مش زي ما انت بقى متصور ضخامة الايه. يعني هو لما يشوف ايده مقطوعة مثلا، هو لما يشوفها كده هو يترعب، انما الألم ما بيبقاش بالدرجة يعني ايه، ربنا بيحافظ له على درجة معينة من الألم بحيث ما يزيدش عنها، بيفرز له الهرمونات دي اللي هي هتولد، بتبقى عاوزة يعني حاجة مسكنات وملطفات وحاجات زي كده، تتفرز الهرمونات دي. فالحاجات دي، الشوكولاتة بتزود الهرمونات ديت. لو كلت شوكولاتة تبقى سعيد. فاحنا هنا هنزود بقى ايه هرمونات السعادة عندنا اول ما نسمع ايه؟ سورة، يبقى دي ليها وضع خاص، يبقى لازم نزيد بقى سورة انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها ايات بينات لعلكم تذكرون. يعني كل الكلام ده عشان خاطرنا، عشان احنا من ربنا. انت لازم تبقى سعيد جدا.